سعيدة. شفتوا الولد الشفت الساكن في أعماق البت السمحة؟ شفتوا؟ شفت الولد الشفت الساكن في أعماق البت السمحة؟ عايش في جواها غرامه وباين فيها الريد من لمحة، شايل هواه وحافظ وفاه، لا يوم صدت لا هي بتنسى. سمعت ياما كلام وحكاوي عليه كتير كان ممكن تكسى، إلا حنان وصدق كلامه خلوا هواه دوام المرسى. ما كان عنده قرش لا ثروة، لكن عنده حنان ومحبة ممكن تملى العالم محبة، وكان بتحبه. قدم ليها قليبه هدية، فرحت به وقالت شكرا إيه من قلبك تاني الأغلى، وصبرت ياما وسمعت فيه كلامه ملامة، لا من كملت أجمل قصة، وعاشوا الفرحة ولسه كمان قدامهم أحلى سنين عشان يتهنوا يفرحوا فيها ويحبوا ويغنوا أحلى قصيدة، قصيدة الود الشفت الساكن في أعماق البت السمحة، قصيدة ريدة ونبلة وطيبة وقصة فريدة وأجمل ريدة، ريدة الود الشفت الكانت لمحبوبة البت السمحة.